صباح الخير عليكم، مرحبا بكم، نهاركم مبروك، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة، وحاجه مهمة بالطاقة ايجابية يا رب. وهنا كما العادة والعوايد اللي حاجة ما كامل البيوت الجزائرية bien sûr قهوة وحليب تاع الصباح. كاليس قهوة كالي لا لا، انا لازم، c'est tout à fait normal. En plus c'est vrai que عندي ايامات ملي حبست القهوة، وليت ما نشربهاش tout le temps، à part عندي هادوما les 4 jours الاخرين يعني نشرب فيها، mais sinon حبست واني نسيي نقص فيها ال maximum puisque انا je suis trop café، يعني بزاف، soit Nespresso soit هكا قهوة نطلعها presse. l'essentiel قهوة في حياتي موجودة كما قال انا وياها خاوه، هذه هي. وهنايا انا toujours حليب تاع شكاره نحب نفرغو ما نغليش شكاره على جهة، انا jamais نغلي شكاره على جهة، non، je préfère كل مرة نغلي شوية قسمه نشرب برك. و toujours الحليب تاع الشكاره انا نفرغها في قرعه تاع الزجاج، ما نحبش نخليها ni في الكاسرونه ni في هذيك، non، je préfère قرعه تاع الزجاج، c'est propre. وكيما شفتوا حاجة نجيزيها تمتم نمسح نجوز عليها باش هكا ما نديرش شغل لعمري. وهنا باش نرافق القهوة ديالي puisque كانوا عندي les gâteaux roulés لي normalement la vidéo الجاية المجان نكون بارطاجيت معاكم la recette، الوصفة تاعو. وكان عندي شوية كاطو هكذا وكلش، en même temps قلت ندير ميك شيك تاع banane et Maxon، soit Maxon soit Oreo، يعني نتوما الكاطو اللي يكون عندكم تقدروا تنجموا ديروه، اللي يقول لي يعجبكم ديروه، حيعطيكم الطعم ولا اروع. انا يعجبني بال Maxon يجي بزاف بزاف بنين. درت كمية تاع الحليب يعني على حسب عدد الافراد تاع العائلة تاعكم، انا درت كمية تاع الحليب، درت حبه banane ودرت ال gâteau Maxon. درت انايا هنايا 4 حبات، يعني نتوما ال goût واش تحبوه، تحبوه sucré، تحبوه كما نقولوا حنا يعني يجيكم ثقيل، كيما تحبوا نتوما، parce que قد ما تكثروا الكاطو قد ما حيجي هو ثقيل. انا درت 4 حبات، يعني ما جاني ni ثقيل ni خفيف. وخليت le batteur تاعي يضرب مليح، يعني خليته un bon moment حوالي 5 دقائق، هو كما نقولوا يدور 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 باش هكا الكاطو تاعي يترحى لي مليح، ما يقعدش فيه حبيبات ولا des morceaux. وهنا اذا عندكم les glaçons تنجموا ديروهم، حيعطيكم الطعم ولا اروع. voilà c'était هذا هو فطور تاعي تاع الصباح، حاجة خفيفة ظريفه. وبنتي حطيت لها céréales كي العادة، حاجة simple et tout ça. وال roulé اللي كنت بارطاجيتو معاكم، وحطيت هذا le pain complet، يعني اللي حب ça dépend. وهنا انا طميت كامل هذوك الماعن كما عودتكم وقلت لكم في les vidéos تاعي، jamais jamais نخلي السلة تاعي معمره ونروح نرقد. انا toujours السلة تاع الماعن تفرغ، ما نخليش ماعن، ما نخلي والو والو في السلة، à part اذا خليت par exemple ال biberon تاع بنتي تاع الماء ولا c'est tout. juste انا غسلت هذوك الماعن تاعي كامل، مسحت هذاك l'évier نقيتو كما راكم تشوفوا. وهنا سييت نطم هذوك الماعن شوية هكا نمسحهم et tout ça. ومن بعد هذيك هنايا juste la chambre تاع بنتي باش هكا ما نخليش الشغل مورايا، حليت لها les volets ديالها باش هكا تتهوى شوية على la chambre تاعها. En plus كان الحال الشباب كيما راكم تشوفوا، يعني تاع خرجه، وانا c'est كيما قال هذا نهار spécial تاعي، يعني c'est l'anniversaire de mon mariage. درت 2 ans هنا de mariage، يا سبحان الله تقولي درت 20 سنة، يعني اللي نتلاقى نقولوا درت 2 ans 2 ans، وهي مازال ان شاء الله العمر برك يكون كما قال واحد الصحة ولهنا. juste وجدت بنتي، وجدت لها واش تلبس et tout ça باش هكا نديها تدوش ومن بعد نزيدو نشوفو هكا مع بعض ال programme. وهنايا c'était un peu la galère، وعلاش؟ parce que درنا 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 والسخانه ما عندي ما نحكي لكم. وقلت لكم اليوم le jour تاع l'anniversaire تاعي، voilà l'anniversaire de mon mariage تاع زواجي، يعني نهار spécial تاعي انا هذا، pour moi c'est spécial ونحب نفيتيه، ما نكذبش عليكم، parce que يذكرني بيامات شابين ونهار الشباب tout simplement. En plus يذكرني بحبابي اللي كانوا معايا داك النهار، ب ma famille، خياتي، دارنا، راكم فاهميني، ماشي question زواج، non. خلالي كما نقولوا حنا الطبع بزاف بزاف شباب، ما نكذبش عليكم. C'est pour ça je fais mon maximum باش هاد النهار à chaque fois، ماشي question فيته، même ما نفيتهش ندير حفلة، non، je suis pas le genre زعما نكبر، ما نكذبش عليكم، راسي وراس الزوج تاعي. ودوكا راهي معايا حاضره بنتي كما قال فيها 100 مباركة، c'est tout. Mais وشنو en plus ما نكذبش عليكم، mais je suis pas le genre نعيط la famille ونحضر. انا pour moi c'est jour intime بيني وبين زوج تاعي وبنتي وبس، هذا ما كان، parce que هذايا le jour تاعنا حنايا. بنتي bien sûr دوكا ديك chaque événement، دوكا n'importe quel événement حنفيتيه مع الزوج تاعي حتكون بنتي حاضره، parce que هي دوكا راهي كما قال منا ولينا، هذه هي شغل هي اللي كما قال التمرة تاعنا tout simplement. معناتها لازم تكون حاضره في الكبيرة وفي الصغيره، soit l'anniversaire تاعي، soit l'anniversaire تاع باباها، soit l'anniversaire bien sûr تاعها، هادي c'est tout à fait normal، soit le jour de notre mariage automatiquement لازم تكون حاضره هي. ما عنديش هذيك العقلية تاع non من بنتي نباتها quelque part، non، انا بنتي toujours معايا، نحبها toujours معايا وين نكون تكون، هذه هي. وهنايا رحنا، ما صورت لكمش كلش، يعني خديت لكم غير مقتطفات. جزنا مع الوقت كنت حنخدم، c'était prévu. وشوفوا وجدت حساب يا ناس، قلت نخدم la pâtisserie، نخدمها هكا كما قال انا نخدمها بيدي، c'est ça. بعد بديت نطلع نهبط les ingrédients et tout ça، ماشي شحيت، non، c'est loin de كما قال ما علاقاش كاع. انا ما نشحش، ما نكذبش عليكم، يدي متقوبه، دراهم يطيحوا في يدي، ما نكذبش عليكم، انا اللي يعرفني يعرفني كيفاش دايره. بديت نطلع حسابات هذاك jour تاع هي remarqué نشري les ingrédients والتعب تاعها ونخدمها et tout ça، حتقام لي كما قال beaucoup plus cher على اللي نروح directement le magasin نكوموندي ولا. alors قلت انا وعلاش هذا le jour spécial تاعي وعلاش ما نزيدش نجعلو كما قال spécial، encore plus spécial، نروح نكوموندي وحده كما قال مهنية راسي وندخل العشية نفيتيها كما قال واحد مرتاح، هذه هي، ما نكونش عيانه وتحرحيره وماعن والكوزينه ومن بعد نوض نسيق، لا لا. alors قلت لكم جزت البيار، كومونديت la tarte تاعي، ومن بعد راكم تعرفوا تكوموندي وتفاهم تاع quelle heure نجوز نريكوبيريها et tout ça et tout ça et tout ça. ومن بعد شفنا puisque مازال الحال وكان عندي الوقت حتى 7:30 في يدي باش نريكوبيريها. alors on a décidé نفطرو تانيك برا، جزنا عند اوتاكوس، bien sûr c'est interdit، ما كاش دخله ni الدراري يعني معناتها تشري وروح. وجزنا الغابة تاع بوشاوي، فطرنا لتما هذيك. انا une fois دخلنا من بوشاوي وبنتي كما قال بردت قلبها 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 tout simplement. حب ما نكذبش عليكم كي شفتها هكذاك فرحت، parce que نفرح كي نشوفها هي فرحانة وفرت تلعب وتجري وتصورت هكا مع العواد وركبت، يعني الحمد لله يا ربي الصح فيها هي، ما كما قال ما منفيتيش وما نشريش وما نجيبش pâtisserie ما يهمنيش، انا الصح في بنتي كي تفرح، هذه هي c'est كما نقول la joie تاعي. وجزنا جبت la pâtisserie تاعي، قلت لكم حاجة simple، ما حبيتش هذيك الشقلاله والخلوطه فوقها، non، حاجة حتنتكل، حبيت حاجة اللي vraiment تعجبني. alors خيرنا هذه تاع la fraise ب la pâte d'amande، ماشي la pâte à sucre، من الفوق فيها pâte d'amande. en tout cas هاد ال pâtisserie جاي في البيار كيما la place كينيدي، بزاف بزاف بنينه. même la pâtisserie بزاف شابه، عجبتني les détails ديالها عجبوني، surtout انا j'adore les détails، نحب ناكد عليهم. كيما هنا انا قصتها لا غالب وقت لكم السخانه اليوم، en plus on a galéré ما جينا حنلقاو وين نشرو، حكاية كامل مغلوقين، وانا مع 5 juillet ما عندي ما نحكي لكم. وفيها la crème تاع la fraise وفيها هذاك pâte d'amande من فوق، ماشي pâte à sucre، يعني اكدت على لازم تكون pâte d'amande. هذه هي الطابله تاعي، وجدتها درتها في النهار باش هكا au moins بنتي في الليل ترقد باش ما نخسرلهاش programme تاعها ونسهرها. درناها فيتيناها وجهزت هايلة ما شاء الله، وربي ان شاء الله يدوم العشرة ويدوم لنا كما نقول كل يوم ايامنا فرح كما قال والحلاوه يا رب. ان شاء الله الفيديو تكون عجبتكم ونتلاقاو ان شاء الله. سلام.